بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأكمل التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله، إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى، لهم مغفرة وأجر عظيم. هذه سورة الحجرات، وهذه السورة فيها مجامع الآداب مع الله سبحانه وتعالى، والآداب مع سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، ومجامع الآداب بين العباد. وفيها بيان تعشق القلب بالإيمان وموقع الإيمان ومعنى الإيمان الصادق، ولهذا أحببنا أن نفسرها. وهكذا ما بعدها من سورة قاف فما وراءها إن شاء الله تعالى. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل هذا المجلس من جملة المجالس التي قال فيها عليه الصلاة والسلام: وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله تعالى يتدارسونه بينهم، يتلون كتاب الله تعالى ويتدارسونه بينهم، إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. فهذا مجلس تعليم كتاب الله تعالى وتفسير كلام الله تعالى. ولقد قال الله تعالى للنبي صلى الله عليه وسلم: لتبين للناس ما نزل إليهم. قال: ويعلمكم الكتاب والحكمة. فيقول سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله، إن الله سميع عليم. ما معنى هذه الآية؟ هذه فيها مجامع الأدب، أدبك مع الله جل وعلا، وأدبك مع سيدنا رسول الله عليه الصلاة والسلام، وماذا يجب على المؤمن أن يكون موقفه مع الله تعالى وموقفه مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا،
هذه عادة الله تعالى، أنه إذا أراد أن ينبه المؤمنين لأمر هام يناديهم ويؤيههم، وهكذا يخاطبهم بوصفهم الإيمان الذي اتصفوا به، فيقول يا، وهذا اهتمام بالأمر الآتي، ويقول أيها، أي حتى يلفت نظرك إلى الاهتمام بما يأتيك، ويقول يا أيها الذين آمنوا، أي أنتم الذين آمنتم بالله ورسوله، آمنتم بالله ورسوله واتصفتم بالإيمان، فإيمانكم يطالبكم، والله تعالى يبين لكم ويذكركم جل وعلا. ولهذا قال ابن مسعود رضي الله عنه: إذا سمعت الله تعالى يقول يا أيها الذين آمنوا فأرع سمعك، أي أصغ سمعك وقلبك، فإنه إما خير تؤمر به أو شر تنهى عنه، أي أمر يهمك. هذا معنى ذلك، وراء هذا النداء أمر هام: يا أيها الذين آمنوا، أي أنتم آمنتم، والإيمان تصديق جازم، وهذا التصديق له مطلبات ومقتضيات. كل أمر صدقت به وأيقنت تعمل بموجب اليقين. أيقنت أنك أيها الإنسان، أيقنت أن النار محرقة، مصدق تمام؟ قال مصدق. مؤمن جازم جازم. طيب هل يعني إيش أفادك؟ قال أفادني يعني ما بقرب يدي منها، ولو ممكن أقرب ولا أترك ابني يقرب. إذن لما؟ قال لأنه مؤمن موقن أن النار محرقة. طيب دليل ذلك هذا اليقين والصدق، قال هذا شيء معلوم بالجزم أن النار محرقة. إذن هذا اليقين وهذا التصديق حملك على أمور، وهو أن تتباعد من النار. صدقت أن الماء يرويك فشربت، وأن الطعام يغذيك فأكلت، هذا تصديق ويقين مبني على علم جازم. فإذا التصديقات التي تتصف بها لها مطلبات، إما أقدام أو أحجام. فالحق يناديك بوصفك الذي اتصفت به، وهو أنك آمنت بالله وآمنت برسول الله، أي أيقنت أن الله حق، وعرفت بهذا العوالم، هذه العوالم والكائنات والآيات، السماوات والأرض في نفسك وما هنالك، أن الله حق، وعرفت أنه هو عليم وهو حكيم وهو قدير، وهو بما رأيت من الآيات التكوينية. وأنت أكبر دليل على الله وعلى قدرة الله وعلى حكمة الله وعلى علم الله. إذن أنت حقا مؤمن، وإيمانه تصديق مبني على علم جازم، نعم، ومبني على تحسس ورؤية عين، نعم. وهكذا إيمانك بسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، أنت مؤمن سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، إيمان مسايرة ولا إيمان خيالي؟ ولا إيمان. طيب إيش حملك على ذلك؟ نعم، علمت بمعجزاته والكتاب الذي جاء به وهو المعجز أنه رسول الله، لأن هذا القرآن ليس من كلام بشر، حتى ليس من كلامه هو ما يقدر عليه صلى الله عليه وسلم، هو ما يقدر من نفسه أن يأتي بهذا الكلام المعجز. وهكذا أرانا الآيات المعجزات السماوية والأرضية، انشقاق القمر وغيرها. قال أنا ما قل له في جماعة رأوا تواتر الخبر، فالقضية ما يوقف على رؤية عينك أنت. بلد كذا وكذا في الشرق والغرب رأيتها بعينك؟ قال لا. قل له إيش عرفك فيها؟ وشلون بتقول بلد الفلانية الضيعة الفلانية رأيتها؟ قال لا، لكن في جماعة شافوها. إذن لما رآها الناس وتواتر الخبر فكأنك رأيت زيادة يا إنسان. إذن
آمنت أن محمد رسول الله عن علم ويقين. إيش هذا الإيمان يطالبك؟ هكذا فقط؟ التصديق والإيمان ما له مطلب ما له مقتضي. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله، أي إيمانكم يطالبكم أن تطيعوا أوامر الله وأوامر رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا تقدموا أمرا من تلقاء أنفسكم أو مستحسنات آراءكم وأهواكم تقدموها بين يدي الله ورسوله على ظن منكم أنها خير وسعادة. لا، أنتم اتبعوا وأطيعوا الله ورسوله، ولا تقدموا أي أمرا من الأمور بين يدي الله ورسوله، فلا تحللوا حراما ولا تحرموا حلالا ولا ترتكبوا منهيا نهى الله عنه. لا تتقدموا، ما عليكم إلا طاعة الله طاعة رسول الله. إذا معنى ذلك الطاعة واتباع ما أمر الله في كتابه وما جاء به رسول الله. لا تقدموا بين يدي، لا تقدموا أي أمرا من الأمور، بل اتبعوا ولا تبتدعوا. قال ليه ما قال أطيعوا الله وأطيعوا الرسول؟ قل له جاء في آيات ثانية، لكن هنا أراد أن يبين لك محاسن اتباع ما جاءك عن الله ومحاسن اتباع ما جاءك عن رسول الله، ويبين لك قباحة مخالفة أوامر الله ومخالفة أوامر رسول الله. فجيء بهذه الجملة، وهو لا تقدموا بين يدي الله ورسوله. إذ يعني أنكم من القباحة كل القباحة أن تملوا إرادتكم على الله وعلى رسول الله، وأن تستحسنوا آراءكم على ما شرعه الله، كأنكم إذا استحسنتم وخالفتم ما جاءكم به رسول الله واتبعتم أهواءكم أنتم في غاية القباحة، كأنكم تريدون أن تمشوا أمام رسول الله متكبرين على رسول الله. وهل يسعك ذلك؟ أنت في عندك إمكانية تمشي قدام النبي متكبر عليه وشايف حالك أنه أحسن منه ولا ما تسويه؟ قل له يعني فهم، لا تقدموا بين يدي الله ورسوله، امشي وراء النبي متبعا يعني. فأما أنت تدعي أنه أنت فهمان وأنت عندك حكمة وأنت عندك عقل وبتقدموا على ما جاءك عن رسول الله، كأنك رأيت نفسك أنه أعظم من رسول الله وأعقل وهكذا، وتمشي أمامه وتكبر على رسول الله، يعني هذا في غاية القباحة يا إنسان. وما أحسنك إذا مشيت وراءه متبعا له، لأنه رسول الله ما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. فجيء بهذه الجملة على هذا التركيب حتى ينبهك لا تقدموا. وقال بعضهم لا تقدموا أي لا تتقدموا، كما يقال مقدمة الجيش أي المتقدم الأمام. مثلا بتقول له قدم يعني تقدم، يعني لا تتقدموا على الله ورسوله، يعني لا في أمر ولا في نهي ولا في قول ولا في عمل، ما عليكم إلا أن تتبعوا رسول الله صلى الله عليه وسلم. إذن هذا تنبيه بما يجب على المؤمن أن يكون موقفه الأدبي مع الله وموقفه الأدبي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، أن تطيع رسول الله ولا تستحسن شيء من رأيك ولا من أهواء نفسك، ولا تقول هذا منطقي وهذا أحسن ما جاء به رسول الله وهذا وهذا. لا يا إنسان، إنما رسول الله ما جاءك به أعلم وأحكم وأحسن وأعقل وأفهم إلى آخره. ولهذا لما قال لا تقدموا بين يدي الله ورسوله، قال بعد ذلك واتقوا الله، أي اتقوا الله، أن تتقدموا على الله وعلى رسول الله، تستحسنوا آراءكم على ذلك، أو تحرموا ما حله الله،
أو بالعكس اتقوا الله إن الله سميع عليم. الله سميع لأقوالكم عليم بأفعالكم فسوف يجمعكم ويحاسبكم. إذن هذا تخويف وتحذير. كيف كان الصحابة حين نزلت الآيات؟ نعم، ولذلك كان الصحابة رضي الله عنهم ملتزمين الاتباع لرسول الله، يلتزمون الاتباع لرسول الله صلى الله عليه وسلم في أقوالهم في أفعالهم، ما يتبعون شيء من تلقاء أنفسهم، إنما اتباع ما جاء عنه. فهم ملازمون للأقوال والأفعال كما ورد. اتخذوا رسول الله إمامهم فهو دائما أمامهم، وهم ماشون وراه ما ماشون أمامه، ماشون وراءه متبعين له، أي ماشين وراءه للاتباع يا إنسان، هذا المراد. وهذا كما ورد في مواظبة الصحابة واتباعهم، شدة تمسكهم بما جاء عن النبي عليه الصلاة والسلام، يتبعونه هكذا. قال سيدنا علي كرم الله تعالى وجهه، قال إن فاطمة عليها السلام كنست البيت حتى اغبرت ثيابها، وطحنت حتى مجلت يداها، يعني يداها تأثرت وشققت من الطحن. فجاء إلى النبي عليه الصلاة والسلام سبي، أي جاء بسبي من الحروب، فطبعا أسرى وفيهم خدم، نساء تخدم وسراري إلى آخره. قال فقلت لها سيدنا علي كرم الله وجهه لو أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فسألتيه خادما أي يعينك في هذا العمل في هذه الأعمال. قالت فأتيت النبي صلى الله عليه وسلم فوجدت عنده جلاسا أي ضيوف جلاس، فاستحييت فرجعت، فجاءنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد العشاء، جاء حتى يفهم ماذا تريد، فجاءنا وقد أخذنا مضاجعنا في الفراش رضي الله تعالى عنهما ونفعنا الله ببركاتهما. قال فدخل رسول الله بيننا صلى الله عليه وسلم وقال فسألها، فقال سيدنا علي كرم الله وجهه يا رسول الله هذه أي السيدة فاطمة كنست البيت حتى اغبرت ثيابها وطحن حتى ميلت يداها تأثرت، يعني فسمعنا أنك جاءك أسرى خدم فلعلك تعطيها خادما يساعدها. فقال عليه الصلاة والسلام ألا أدلكما على ما هو خير لكم من خادم، خير لكما من خادم؟ إذا أخذتما مضاجعكما أي الفراش، حين تأخذ المضجع للنوم واحدكم يجلس بفراش، فسبحا 33 واحمدا 33 وكبرا 34، أي سبحان الله 33 الحمد لله 33 الله أكبر 34، فذلك خير لكما من خادم. أي الله يعطيكم بهذه الصيغ إذا أنتم أتيتم بهما في هذا الوقت، لأن الأذكار لها أوقات والأوقات إلى تأثيرات يا إنسان. قال إيش الحكمة؟ قل له هاي رجع لها بقى لك اتبع، ما عم نحكي في الاتباع، بده يفهم هو إنه ليش. قل له هي التسبيحات والتحميلات تكون في هالوقت خصوصا عند النوم تعطي صاحبها قوة بحيث بينام في قوي البدن نشيط، ما بيحتاج إلى خادم خدمة ولا إلى آخره، تعطي قوة. ولذلك قال إذا أخذتما مضى فقولا، غير التسبيحات اللي وراء الصلاة يا إنسان، تلك التسبيحات لحتى تجبر نقص الفرائض نقص الصلاة، فكل شيء وارد في السنة في وقت معين له مناسبة، وهذا راجع لعلم النبوة عن الله. أنت مالك نبي، أنت لست بنبي، إذن اتبع النبي يا إنسان.
اتبع النبي الذي عرفه الله بالأحكام وأحكمتها وأسرارها وظواهرها وباطنها يا إنسان. قال سيدنا علي كرم الله وجهه: فلما قال لنا ذلك قلنا رضينا عن الله وعن رسول الله. خلاص ما عاد تسأل شيء. قال سيدنا علي: فما تركتها، أي هذه التسبيحات تحميدات تكبيرات، منذ سمعتها من النبي صلى الله عليه وسلم، وبعد وفاته كذا وكذا حدث بهذا الحديث. قال له رجل: ولا ليلة صفين يا أمير المؤمنين، أي ليلة المعركة الشديدة؟ قال له: ولا تركتها ليلة صفين أيضا، اللي هي ليلة كانت ليلة معروفة. إذن هكذا تمسك الصحابة بما جاء عن رسول الله، تمسك. وهكذا كما جاء عن أبي الدرداء رضي الله عنه، احترق بيوت جيران لأبي الدرداء رضي الله عنه، وأبو الدرداء كان غائبا. جاء رجل قال: يا أبا الدرداء، إن بيتك قد احترق، أي لأن الجيرة كلها راحت، بيوت الجيران. قال: لا، ما احترق بيتي، وليس الله بفعل ذلك، الله ما فعله. قال: لما؟ قال: لأنني قلت صباحا كلمات سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من قالهن صباحا لم تصبه مصيبة حتى يمسي، ومن قالهن مساء لم تصبه مصيبة حتى يصبح. قال: وما هن؟ قال: اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، عليك توكلت، أنت رب العرش العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن، أعلم أن الله على كل شيء قدير، وأن الله قد أحاط بكل شيء علما، اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها، إن ربي على صراط مستقيم. قال له أبو الدرداء: أنا قلت هالكلمات خلاص ممكن، وإذا بيته لم يحترق والجيران بيوتهم احترقت يا إنسان، فكان يواظب عليها. قال عبد الرحمن بن أبي بكرة، أبو بكر صحابي غير سيدنا أبو بكر الصديق، قال ابنه: كان أبو بكر كل غدا صبح ومساء يقول: اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني بصري، اللهم لا إله إلا أنت، اللهم أعوذ بك من الكفر والفقر، أعوذ بك من عذاب القبر، لا إله إلا أنت. يقولها صبحا ومساء ثلاثا. فقلت: يا أبت أراك تواظب على هذه؟ قال: نعم، سمعتها من النبي صلى الله عليه وسلم، فأنا لا أتركها. هكذا اتباع الصحابة للنبي عليه الصلاة والسلام في الأقوال والأقوال والأدعية والأذكار حسب ما علمهم رسول الله في المناسبات والأوقات يا إنسان، مواظبة. وهكذا في الأفعال كانوا يتبعونه ولا يتقدمونه بأمر، اتباع. فهموا الحكمة ما فهموا، كيف ما اتباع، لأنهم أيقنوا أن سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام صاحب الحكمة العالية، صاحب الحكمة النازلة من عند رب العالمين، وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة، فاستسلمت عقولهم لحكمته الإلهية العالية. هذا معقول يا إنسان؟ ما عاد عندهم انتقاد ولا اعتراض. فهذا خذ مثالا على شدة اتباعهم وتمسكهم وسيرهم وراء النبي عليه الصلاة والسلام متبعين. هذا أبو موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه كما جاء في الصحيحين، قال يوما أبو موسى الأشعري: خرجت من بيتي في أول النهار وقلت: لأجعلن هذا اليوم أجعلن نفسي خادما لرسول الله ولألازمنه هذا اليوم كله، أي بقضي هذا النهار مع رسول الله صلى الله عليه وسلم خادم له. فأتيت المسجد فقلت: أين رسول الله؟ قالوا: قد وجه ها هنا، أي خرج من المسجد وجه ها هنا، أشار إلى جهة قباء.
قال فاتبعته فرأيته دخل بئر أريس، أي بستان فيه بئر اسمه بئر أريس، هذا قريب من قباء. قال فجلست عند الباب فتوضأ عليه الصلاة والسلام، ثم جلس على حافة البئر قف، أي حافة البئر اسمها قف، وكان حافة عريضة ما مثل الآن عريضة، وذل رجليه صلى الله عليه وسلم وكشف عن ساقيه، عن ساقيه أي تحت الركبتين، يعني فهم، وفخذيه ساقيه، فهم لا تخلط. فقال فأتيته صلى الله عليه وسلم فسلمت عليه، أي وهو يريد أن يلازم الرسول صلى الله عليه وسلم، ويريد أن يستخدم الرسول، يعني يجعل خادم في مسألة ما صرح له، لكن قال فسلمت عليه فقال لي رسول الله يا أبا موسى إلزم الباب لا تدخل علي أحدا حتى تستأذن. قال فقلت الحمد لله، يعني الخدمة اللي بدي إياها وظفني فيها رسول الله، خلاص. قال فجلست عند الباب وأغلقت الباب، جلس من جانب الداخل. قال فدفع الباب، أي دفع ودافع يريد الدخول. فقلت من؟ قال أبو بكر الصديق، أبو بكر الله يرضى عنه. قلت على رسلك يا أبا بكر، أي وقف على مالك لا تدخل حتى أستأذن لك رسول الله صلى الله عليه وسلم، لا ممكن. فأتيته صلى الله عليه وسلم قلت يا رسول الله أبو بكر في الباب أتأذن له؟ قال أذن له وبشره بالجنة. اللهم ارض عنهم أجمعين واجعلنا معهم من أهل الجنة يا رب العالمين، بعافيتك يا ربنا، بعافيتك يا ربنا. قال فأتيته فقلت أذن لك رسول الله ادخل وبشرك بالجنة. فقال أبو بكر رضي الله عنه الحمد لله، أي بدها حمد كبير. قال إيش الجنة يعني شيء كبير؟ قال له كبيرة الجنة، شو هذا كبير؟ أهم ما يهم الصحابة إنه يكون يضمنوا دخول الجنة ويحفظوا من النار. قال ما بدك، لا قل له لك ما بتفهم أنت يا جدبي، ليش فهمان إيش الجنة أنت؟ لك ما لك فهمان إيش الجنة، لك بقى طلع على اللي فهموا. فقال الحمد لله. فجاء فسلم على النبي صلى الله عليه وسلم ورسول الله جالس ورجلاه مدلاه للبير. طبعا ما كان آبار عميقة مثل الآن يا رجل، لا بئر يعني عبارة عن أنت تأزرع مبينة والماء مبين إلى آخره. فقال أبو بكر فسلم أبو بكر، قال أبو موسى سلم أبو بكر وجلس عن يمين رسول الله ودل رجليه كما فعل صلى الله عليه وسلم، وكشف عن ساقيه كما فعل رسول الله صلى الله عليه وسلم. يعني سيدنا الصديق فعل مثل ما فعل الرسول صلى الله عليه وسلم، ما قال يا رسول الله أنت ليش قاعد هنا والظل هناك والبرودة أحسن تحت الشجرة وهناك أريح لك، لا لا لا، فهمان الرسول لا شك عنده حكمة وبيعرف الأمور، ولكن في أمور هو ما بيعرفها، لذلك استسلام ما في إملاء إرادة. فجلس ودل رجليه وكشف عن ساقيه، هكذا فعل رسول الله، هكذا فعل أبو بكر أيضا. قال مضت مدة، قال فاستأذن أبو موسى فاستأذن رجل كمان من وراء الباب. قلت من؟ قال عمر بن الخطاب. قال فقلت على رسلك يا عمر، على مهلك لا تدخل حتى يستأذن لك رسول الله. فأتيته صلى الله عليه وسلم قلت يا رسول الله عمر بن الخطاب بالباب أتأذن له؟ قال أذن له وبشره بالجنة. اللهم اجعلنا معه. قال فجئت فقلت أذن لك رسول الله صلى الله عليه وسلم وبشرك بالجنة. قال الحمد لله، حمد الله.
قال فدخل عمر فسلم على رسول الله صلى الله عليه وسلم وجلس عن يسار رسول الله، طرف واحد عريض، لأن البير كان كفه مربع فجانب واحد واسع للكل، فجلس عن يسار رسول الله صلى الله عليه وسلم، ورأى رسول الله دل رجليه وكشف عن ساقه كما فعل رسول الله صلى الله عليه وسلم، بلا سؤال ولا جواب ولا انتقاد ولا اعتراض ولا تسليم، اتباع. لا تقدم بين يدي الله ورسوله، هذا معناه. قال ثم مضت مدة فدفع الباب، قلت من؟ قال عثمان بن عفان رضي الله عنهم أجمعين. قلت على رسلك يا عثمان حتى سأذن لك، فأتيته صلى الله عليه وسلم قلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم عثمان بن عفان بالباب أتأذن له؟ قال أذن له وبشره بالجنة على بلوى تصيبه. قال فأتيته فقلت أذن لك رسول الله صلى الله عليه وسلم وبشرك بالجنة على بلوى تصيبك، فقال الحمد لله، أي على بشارة الجنة. ثم دعا اللهم بك المستعان اللهم صبرا، أي ما دام في وراها محنة طلب الصبر من الله جل وعلا، ونسأل الله العافية. فدخل عثمان بن عفان رضي الله عنه سلم على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أراد أن يجلس إلى جانب رسول الله، امتلأ الأف أي الجانب الممتلئ، فجلس أمام رسول الله صلى الله عليه وسلم أي الطرف الثاني، كذلك دل رجليه وكشف عن ساقيه كما فعل رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولم يسأل ولم ينتقد ولم يعترض، اتباع. ثم حدثهم رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال سعيد بن المسيب رضي الله عنه، قال سعيد تابعي في تفسير لهذا الحديث، قال فتأولتها في بعض روايات كنا أي الصحابة نتأولها، نتأول أي هذه الجلسة قبورهم، أي قبورهم ستكون هكذا، الوفيات أي هذه الحالة جلوس على البئر والتدلية فيها إشارات نبوية أن الرسول عليه الصلاة والسلام يتوفى أولا، ثم بعد ذلك أبو بكر، ثم عمر، ثم عثمان، وأن القبور سوف تكون هكذا مجتمعة ثلاثة، قبره عليه الصلاة والسلام قبره الشريف أفاض الله علينا من بركاته وأسراره، وهكذا سيدنا أبو بكر وسيدنا عمر إلى جانبيه على صف واحد. أما عثمان بن عفان لا، أمام رسول الله في البقيع يا إسلام. قال فكنا نفهم من هذه الواقعة وهذه الحالة كنا نفهم هكذا، أي نتأولها هكذا. هذا من باب الإنباءات الغيبية، الإنباءات الغيبية الفعلية، لأن أفعال النبي عليه الصلاة والسلام تشير إلى أمور يا إنسان فيفهمها الله من شاء من عباده، وهكذا كان الأمر. فهكذا اتباع الصحابة للنبي عليه الصلاة والسلام اتباع بلا انتقاد ولا اعتراض. وهذا سيدنا عثمان بن عفان رضي الله عنه يوم الحديبية، وقد أرسله عليه الصلاة والسلام إلى مكة، وبعد أن شاع عند أهل مكة أن الرسول عليه الصلاة والسلام جاء لحربهم، فأرسله يقول لهم ما جاء يحاربكم، جاء يعتمر الحاصل، وأمره صلى الله عليه وسلم أن يبشر المستضعفين في مكة بالقوة والأمان، وأن الله تعالى سينصرهم وسيأتي فتح مكة، يبشرهم طمنهم يعني. فراها عثمان رضي الله تعالى ودخل، وهكذا وبلغ كفار قريش أنه ما جاء الرسول ليحاربكم للعمرة وإلى آخره. قالوا له ما نأذن له، أي ما نسمح أن يدخل مكة ولا للعمرة، لكن في العام القابل، ولكن أنت يا عثمان نسمح ونأذن لك أن تطوف حول الكعبة، فتعال طوف
قال ما أنا بطائف حول الكعبة حتى يطوف رسول الله. لا، ولا ممكن يتبع النبي صلى الله عليه وسلم. قالوا نراك خالفت عادتنا يا عثمان. وهو عادة الجاهلية أن يلبسوا الثياب وتبقى هيك يعني لها زيل على الأرض، يعني في الأرض وزيادة كمان. أنت العادة قصرت فوق الكعب ثيابك، لما فعلت هذا؟ قال هكذا يفعل رسول الله. أي نحن مثل ما فعل النبي فعلنا، ثيابه فوق الكعبين نحن أيضا. أما الجاهلية لتحت الكعبين وبتجر على الأرض وبتلم أوخام وأوساخ إلى آخره، كبرياء هذا لا، هذا راح زمن الجاهلية الأضحى يعني. فقال هكذا فعل رسول الله، هكذا نفعل نحن. هنا قال بعض الصحابة وهم في الحديبية، قال بعض هنيئا لعثمان بن عفان دخل بيت الله الحرام وهو الآن يطوف حول الكعبة، هكذا ظنوا. فقال رسول الله عليه الصلاة والسلام قال ما أظن عثمان يفعل ذلك، بل هو ما يطوف حتى نطوف معا. لا عثمان بسوي ما يطوف حتى يطوف معنا، يعني مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. وكان الأمر كذلك. وهكذا بعد ذلك شاع أن عثمان قتل، ولكن الرسول صلى الله عليه وسلم أراد ينفي هذا الخبر، فنادى بالبيعة، بايعه الصحابة على الموت تحت شجرة الرضوان المعروفة. فأراد أن يشرك عثمان بن عفان في هذا الفضل، عثمان هو في الحرم، فحتى يشركه في الأجر ويشير إشارة أن عثمان ما قتل. فبعدما بايعه الصحابة قال عليه الصلاة والسلام ورفع يديه، قال هذه عن عثمان ووضعها على يمينه. أي عثمان موجود وهي بتنوب عنه. قالت الصحابة فكانت شمال ويسار رسول الله خير لهم من أيمانهم التي مدوها مبايعين لرسول الله. فأقام رسول الله يده اليسرى مقام عثمان وقال هذه عن عثمان، وأتى بها على يمينه وقال اللهم إن عثمان بن عفان ذهب في حاجة يقضيها ترضاها ويرضاها رسولك، فهذه عن عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه. فهكذا عثمان بن عفان يا إنسان والصحابة اتباع لرسول الله، ما طاف حتى طاف رسول الله، هكذا قصر ثوبه فوق الكعبين اتباعا لرسول الله. فلذلك تحققوا في الآية في قول لا تقدموا بين يدي الله ورسوله، أي امشوا وراء النبي صلى الله عليه وسلم متبعين له مستسلمين بلا انتقاد ولا اعتراض. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي صلى الله عليه وسلم. هذا بيان الأدب مع سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. وهذا الأمر يذكر الله تعالى نتائجه، يعني مو إذا قلنا أدب يعني مثل ما بفهم بعضهم الأدب يعني المستحبات أو الكمالات، لا، ما هو هذا معناه. مثلا عند الفقهاء إذا قالوا مندوب أو أدب أو مستحب متقارب الشغلة، يعني لا واجب له فرض. يقولون فلان عنده أدب يريد يعني كمال، هنا مو مراد هذه الكماليات يعني، لا، هذه الآداب التي هي طالبنا الله بها هي آداب أصولية من أصول الإيمان، ويترتب عليها أمور إن أخللت بها وإن أنت تحققت بها ترتبت عليها أمور هامة. وهو قال لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض. فإذا خالفوا ذلك إيش يكون؟ قال أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. تبطل أعمالكم. إن أعمالهم صلاتهم يعني وحجهم وزكاتهم وصيامهم، هذا مراد يحبط.
يعني أن قلة الأدب مع سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم تحبط صلاتك وحجك وصيامك وتفتك في أعمالك الصالحة، نسأل الله العافية. فإذا القضية كبيرة يا إنسان، ما هي قصة مندوب، ما هي قصة يعني مستحق، قصة أمر دين، أمر متعلق الصميم يا إنسان. إن أنت أخللت به حبط العمل، وإن أنت تحققت به لهم مغفرة وأجر عظيم. فهم يعني، فهم مدى فضل الأدب والتعظيم لجناب سيدنا رسول الله. ولا تقولن في نفسك أو بينك وبين شيطانك من الإنس أو الجن إنه يعني الآداب وتعظيم النبي وتعظيم النبي يعني هي ما هي شغلة هيك كثير يعني مهمة ما كذا. لا، هذا القرآن هذا كلام الله، هذا كلام الله تقرأه وتسمعه، ما يجب عليك تفهمه يا إنسان. يا أيها الذين آمنوا، أنت مؤمن ولا مالك مؤمن؟ أنت مؤمن ولا مالك مؤمن؟ قال أنا مؤمن. قل له داخل في الآية، فهمش الحق. ماذا يقول الله تعالى؟ يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي صلى الله عليه وسلم. يعني إذا حدثكم وحدثتموه فلا ترفعوا صوتكم فوق صوته، بل صوتكم منخفض عن صوته، منخفض دائما، صوتكم أخفض من صوته. ولا تجهروا له بالقول إن أنتم بدأتموه بالكلام وهو مصغي وساكت، لا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض، لا، بل مع الإغضاء والأدب، وأيضا تكون أيضا الخطاب فيه مصحوب الآداب. فلا تقولوا باسمه، قولوا يا أيها النبي، يا رسول الله، أي ألقاب التعظيم. ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض، فهذه معناها إذا كان هو مصغي وأنتم تتكلمون، وإذا كان الحديث هكذا من هنا قال خذوا الصوت عن صوته. ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم، أي مخافة أن تحبط أعمالكم الصالحة وأنتم لا تشعرون، أي ظنيتوا أن المسألة ما كل هذا بتأخذ ما أخذها، ولكنها عند الله كبير وعظيم الأمر. ومن هنا لما نزلت الآية إيش الصحابة فعلوا؟ إيش فعلوا؟ الصحابة اللي هم صحابة، والصحابة كما يقال هم تربية رسول الله، وهم يا إنسان دائما معه، وهم المتهجدون والصوامون والقوامون والمجاهدون ومجموعات الخير كلها عندهم. مع ذلك إيش كان موقفهم بعد نزول هالآية؟ أما سيدنا الصديق رضي الله عنه بعد ما نزل في الآية قال والله يا رسول الله لا أكلمك بعد هذا اليوم إلا كأخ السرار، أي سرا سرا سرا. أما عمر فكان يخفض صوته حتى يستعيده رسول الله الكلام، إنه أعيد وارفع صوتك يا عمر شوي، ارفع يعني خوفا، يخاف عمر، يخاف. قال إيه عمر؟ قل له ولا عمر خاف أن يحبط عمله. وهكذا هناك الثابت بن قيس بن شماس لما نزلت الآية كان جهير الصوت، صوته قوي، صوته يعني بسجيته وخلقته قوي وعالي. فلما نزلت الآية حالا دخل بيته وجعل يبكي على نفسه ويقول حبط عملي وأنا من أهل النار، حكم حاله أنه من أهل النار. وهكذا حتى في رواية قال لزوجته أغلقي علي الباب وألقي الضبة، يعني هذه إيش تلقى على الباب إسكار يعني، واسمريه لا أفتحه حتى يأمر رسول الله بفتحه، يعني حتى يبشر الرسول صلى الله عليه وسلم بشارة ويؤمر بفتح الباب عليه، حتى وإلا هو بيتم بكيك على سنة بما يموت. روايات
قال فتفقده، أي أين ثابت بن قيس بن شماس؟ فسأل جيرانه هل عهدتم أنه يشتكي أي مريض؟ قالوا لا. فسألوا عنه، فجاء رجل قال ما لك؟ قال يا أخي نزلت هذه الآية فأنا رفيع جهير الصوت، فأنا من أهل النار وقد حبط عملي. فجعل يبكي. فرجع الرجل إلى النبي عليه الصلاة والسلام فأخبره بأن ثابت هكذا أمره، التزم بيته يبكي على نفسه وأنه حبط عمل وهم أهل النار. فقال عليه الصلاة والسلام إنه ليس من أهل النار، إنه من أهل الجنة، إنه من أهل الجنة. في رواية قل له ارجع قل له سوف تعيش حميدا وتقتل شهيدا وتدخل الجنة، أنت لست من أهل النار. قال الصحابة فكنا نقول إذا رأينا ثابت قلنا هذا رجل من أهل الجنة يمشي على وجه الأرض. وهكذا فحين ذاك جاء الرجل قال له خرج، قال افتح الباب يا أخي القضية كذا مسمور الباب، فك المسمار فتح الباب حتى إلى آخره. فجاء إلى النبي عليه الصلاة والسلام وقال يا رسول الله والله لا أكلمك بعد هذا اليوم إلا سرا، عهد مع الله ما أرفع صوتي أبدا بعد، يعني يجهد نفسه إمساك صوته. وهكذا ونزل قوله تعالى إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله إلى تمام الآية. فهكذا ثابت بن قيس وقد حقق الله له البشارة. فلما كان يوم اليمامة وهو قتال أهل الردة فخاض المعركة وجهز الكفن وأقدم وقتل وقد حتى قتل، وصدق الله رسوله يقتل شهيدا. قال ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. ثم بين فضل الأدب وإرضاء الصوت عند رسول الله بعد ما بين المحظور وهكذا والإساءة في إساءة الأدب مع رسول الله ورفع الصوت عنده وأن تحبط العمل. بين فضل الأدب، فبين الطرفين الأثر السيء فيما إذا تخلفوا عن الأدب، وبين الأثر النافع. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله صلى الله عليه وسلم أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. يغضون أصواتهم أي حين يتكلمون مع رسول الله في حضرة رسول الله، فيما إذا تكلموا معه أو في حضرته، هذا مقام العندية الحضرة هام. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله، ما قال مع رسول الله، عنده أعم، سواء الحديث معه أو في حضرته في مجلسه صلى الله عليه وسلم. يغضون أصواتهم، أما رفع الصوت لا يجوز عنده إلا إذا كان بأمره، فكان يأمر المؤذن أن يؤذن فالمؤذن يرفع صوته. إيش يقال؟ داخل هذا في النهي؟ قال لا، هذا ما هو داخل في النهي، الرسول أمر يؤذن ويرفع صوته. وقد قال عليه الصلاة والسلام لسيدنا العباس عمه صلى الله عليه وسلم رضي الله عن العباس عم رسول الله صلى الله عليه وسلم، قال له يوم حنين، يوم حنين يا إنسان مع فتح مكة معلوم، فقال للعباس، وكان العباس رجلا صيتا، رجل قوي صوته قوي، قال يا عباس نادي المسلمين، لأنه في بعضهم انهزم باعتبار العدو كسر، فبعضهم انهزم الحاصل، فنادي. فجعل العباس ينادي بصوته عالي يقول يا أهل الشجرة، أي اللي بايعوا عند الشجرة،
عند الشجرة باعوا على الموت. يا أصحاب سورة البقرة كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله. فصاح العباس صيحة فسمع جميع أهل الدول الإنسان، وكان صوته عاليا حتى قالوا الله يرضى عنه كان إذا صاح بصوته العالي إذا صاح وكان يرعى الغنم أحيانا، فإذا دخل الذئب أو قرب الذئب كان يصيح الصيحة في الذئب، فالذئب تنفجر مرارته، نسأل الله العافية. قالوا له لابنه لابن عباس ابن وهو عبد الله بن عباس، قالوا له ما بال أبيك إذا صاح في الذئب انفجرت مرارته، وغنم اللي هي عم راعية ما عم صيبها شيء، يعني عجيبة ليش ما عم تنفجر كمان؟ قال لهم لأنها ألفت صوته وجهر صوته، أي اعتادت تعودت، غنمه تعودت على صوته، لذلك ما عاد يضرها الشيء الحاصل. فهكذا غض الصوت هذا هو الأدب عند رسول الله صلى الله عليه وسلم. لكن إذا أمر رجلا أن يرفع صوته بأن ينادي أو يؤذن أو يخطب إلى غيره، قال أهل ما دخل تحت النهي ولا دخل تحت الذم. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله. فهم العلماء من هذا عند رسول الله أن الأدب وخفض الصوت مطلوب كما في النص عند رسول الله. قال فهذا يشمل حال الحياة في الدنيا وحال الوفاة بعد خروجه من الدنيا. فهذا لأنه عند رسول الله. الله تعالى أثنى على الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله، فهذا يشمل حال الحياة الدنيوية وحال ما بعد الحياة الدنيا، لأنه في حياة أعلى وهي حياة البرزخ يا إنسان. يقول لا هي ما، قل له لا هيك هذا الحق، نعم. قالوا الدليل، يقول له الآية عند رسول الله، ثم بعده دليل، إنه دليل يقول له إيه في دليل، لا تروح تخربط حالك أو الشيطان يعني ياخذك بالوهم والطيش. قال دخل رجلان من أهل الطائف جلسا في المسجد، وكان وقت أمير المؤمنين عمر رضي الله عنه، فكان في المسجد فجلس رجلان من أهل الطائف في المسجد وجعل يرفعان صوتهما في مسجد رسول الله. قال فحصبه مع عمر، شال الحصور معه، جاءوا إليه قال من أين أنتما؟ قالوا من الطائف. قال لو كنتم من أهل المدينة لأوجعتكم ضربا، لكن بضربكم في هذا بضربهم بالدرة حتى يأدبهم، يعني أترفعان أصواتكم عند رسول الله وفي مسجد رسول الله؟ ما في أدب يعني. إذن يا إنسان يغضون أصواتهم عند رسول الله، وهكذا ولو كان بعد مفارقته للدنيا صلى الله عليه وسلم، فإنه حي في قبره الشريف بالحياة البرزخية أعلى، كما قال الأنبياء أحياء في قبورهم يصلون. الأنبياء وأحياء في قبورهم يصلون، رواه البيهقي بعدة أسانيد وغيره أبو يعلى. قال بده شيء أقوى من هيك، قل له في مسلم قال عليه الصلاة والسلام مررت ليلة أسري بي على موسى، ليلة إسراء في طريقه لبيت المقدس، مررت قال على موسى يصلي في قبره عند الكثيب الأحمر، رآه رسول الله. إذن حقيقة الأنبياء أحياء في قبورهم يصلون، الأدب مع رسول الله. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله. قال العلماء وهذا يشمل عند رسول الله مجلس حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم، فمجلس حديث قال رسول الله هذا مجلس عند رسول الله، يجب خفض الصوت ولا يجوز رفعه لأنه إساءة أدب يا إنسان. وهكذا إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله
إيش مقامهم؟ قال إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك، أشار إلى علو مقامهم، أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى. أي هؤلاء، كما يقال هي أداة حصر، أولئك الذين حصر، أي هؤلاء لا غيرهم، هم الذين حصلوا على إبريز التقوى وذهب التقوى الخالص. فإذا أردت أن تعرف أهل التقوى الخالصة الذين حصلوا على إبريز التقوى، إيش الإبريز؟ امتحنه. هذا ذهب بيجيبه من ترابه، من معدنه بيجيبه في تراب، في معادن أجنبية كما يقال. هذا بيمتحنوه. شو بيمتحنوه؟ بدخلوا في البودقة، يعني في النار. هذا اسمه امتحان، هذا الأصل في لغة العرب. فامتحن الذهب، دخلوا في النار، لما دخلوا فصل الذهب الخالص عن بقية المعادن، هذا معناه، فصار الذهب الخالص إبريز والباقي معادن مفصلة. إذن يقال هذا محنة، امتحان يعني. فمن هم الذين استخلص الله إبريز التقوى في قلوبهم، وقلوبهم حصلت وامتلأت بذهب التقوى الحقيقية لله؟ من هم؟ هل المكثرون من التهجد فقط مع قلة الأدب مع رسول الله فقط؟ لا. هل اللي كذا كذا؟ لا. قال إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله صلى الله عليه وسلم أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى. أي هؤلاء حصلوا على خلاص التقوى، لهم مغفرة، أي يغفر الله لهم ذنوبهم كلها. اللهم اجعلنا منهم يا مولانا. وأجر عظيم. إيش هذا الأجر العظيم؟ لهم مغفرة عامة وأجر عظيم. إيش هو الأجر العظيم؟ قال يعني لهم الجنة مضمونة. هذا الأجر العظيم. كما تقرأ قول الله تعالى وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء. قال تعالى فنعم أجر العاملين. هذا أجر. وهكذا من فضله سبحانه كأنه ألزم نفسه أن يدفع أجر من عنده أجر، لأنهم عملوا فهم مستحقون الأجر. فما أعظم كرم الله. لهم مغفرة وأجر عظيم. فهو ألزم نفسه أنه أجر استحقوها بأدبهم مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، لا بد يعطيهم أجرهم. اللهم اجعلنا منهم. وسيأتي تمام هذا إن شاء الله. اللهم صل وسلم على